الحمد لله درنا ردة فعل بعد الخسارة الأخيرة، وإن شاء الله نواصلوا هيك ونكملوا في الصدارة إن شاء الله. كما تعرف، نادي الأفريقي نادي كبير وجمهوره رقم واحد في تونس وفي أفريقيا، يعني زي ما تعرف أنت. والحمد لله محبة الناس حاجة كبيرة بالنسبة لي، وهذه حاجة نفتخر بها الحمد لله. بعد اسبوع فما ديربي، لعبت دربيات في ليبيا، غير الديربي في تونس بيكون عنده طعم خاص ليك انت بالذات. مباراة زي مباراة ثلاث نقاط، باش تكون ثلاث نقاط مش أكثر يعني. واجهت هجوم قوي كيف يوسف البليلي، رودريغيز وغيرهم من لاعبين Espérance، اكيد تعطيك motivation اكثر. قلت لك زي اي مباراه باش نلعبوا، زي اي مباراة باش نحضروا لها، زي ما حضرنا مثلا متلوي وكذا. الحمد لله، ان شاء الله نواصلوا في الصداره، وان شاء الله نقدم افضل ان شاء الله. علي، كيفاش قيد البطولة التونسية ولا؟ البطولة التونسية يعني فيها rythme وفيها كل شيء، يعني ممتازه. يدوري. اليوم شفنا عودة ال virage، عندكم جديدة تلعبوا في رادس من غير المنعرج الشمالي. اليوم شنو هي احنا نعطي لكم virage ال club؟ ال virage يعطي شحنه كبيرة للاعبين وخليهم يعطوا مثلا 200% مش 100%. ان شاء الله يكملوا ديما معنا، وان شاء الله نفرحوهم ديما ان شاء الله. الحمد لله درنا ردة فعل بعد الخسارة الاخيرة، وان شاء الله نواصلوا هيك ونكملوا في الصدارة ان شاء الله. كما تعرف، نادي الافريقي نادي كبير وجمهوره رقم واحد في تونس وفي افريقيا، يعني زي ما تعرف انت. والحمد لله محبة الناس حاجة كبيرة بالنسبة لي، وهذه حاجة نفتخر بها الحمد لله.